لا تستحقر أحدا وترى نفسك في القمم، فكلنا من طين والتراب نهاية كل البشر. احذر أن تسلم لغيرك زمانك، فيصبح من كل من خلفك أمامك. فالحقير لا يكفيه دمارك، بل يبني نفسه من حطامك. سأبقى أنا وسيبقى رأسي عاليا في السماء، ليس تكبرا ولا استعلاء، وإنما ثقة في النفس وكبرياء. اصبر على كيد الحسود، فإن صبرك قاتله، فالنار تأكل من نفسها إن لم تجد ما تأكله. من لا يراني نورا في عينيه، لا أراه ترابا تحت قدم. قل ما شئت في مسبة عرضي، فالسكوت عن اللئيم جواب. لست عديمة الجواب، ولكن الأسد لا يرد على الكلاب. المرأة الجميلة تجذب الرجل لساعات، والمرأة العفيفة تأسره مدى الحياة. إن كانت الحياة ضدي وأنت ضدي، فأني أعشق التحدي. أنا يا سيدي لست مبدعة بفن الغرور والكبرياء، لأني إنسان من طين وماء ومصيري الفناء. ولكن أحذر أن تنظر لي نظرة الكبرياء، لأنك حتما ستجد غروري وصل لحد السماء. طلب غيري، ولكني أملك إرادة قوية تجعلني أرفض مقارنة نفسي بأحد. آراء الناس هي مجرد آراء وليست حقيقة. بس أعرض عن الجاهل السفيه، فكل ما قال هو فيه. ما ضر بحر الفرات يوما وجود بعد فيه. الضعفاء في النفس ينتقمون، أما الأقوياء بالروح فإنهم يسامحون. سأظل أتقبل رأي الناقد والحاسد، فالأول يصحح مساري والثاني يزيد من إصراري.